عايز اقول لك ان فعلا اللي انا ماشي عليه ده بحر، يعني عايز اقول لك البحر بيجمد، لان في روسيا هنا درجه الحراره 24 سالب 24 وساعات بتوصل كمان لسالب 30. فثواني هوريكي حاجه كده، وزي ما انت شايفه كده ان كل دي شمسيات. عايز اقول لك في الصيف ده شط اصلا، كل الناس بتيجي تصيف هنا وتعوم والكلام ده كله، وده بحر طبعا. بس انا هنزل لكم تحت دلوقتي والبحر اهو، ده كده البحر، الناس ماشيه هناك اهو. تمام، انا كده نزلت اهو، ده كده البحر والناس كلها ماشيه عادي جدا. هوريكم كمان الشمسيات بس هم قافلين الشط، بس انا هوريكم من الناحيه الثانيه اهو. اهو يا جماعه كل ده بحر كده اهو، وانا ماشي على البحر اهو. تمام، وهنا بقى زي ما انتم شايفين اهو الشمسيات، كل حاجه هنا. في الصيف بقى بيبقى الدنيا هنا بتبقى جميله جدا، بس طبعا دلوقتي مفيش بحر اهو، جو برد جدا اهو. زي ما انتم شايفين شمسيات كل مكان، بس الشط